السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهاردة معانا فيديو جديد سهل وبسيط جدا ان شاء الله، ما يكونش متعب ولا حاجة. تفريز ورق العنب طريقته سهلة وبسيطة ومش هتاخد مننا وقت خالص. بصراحة انا في ناس طلبوه مني وفي ناس عملتها يعني شرحتها لهم كده شفوي، بس انا النهاردة حبيت ان انا اوثقها بالفيديو معايا. زي ما انتم شايفين انا جبت ورق العنب. عايزه اقول لكم ان ورق العنب طبعا بيبقى مختلط، مع فيه بيبقى ورق كبير وفيه بيبقى ورق صغير. انا حبيت افرز ورق العنب، بحب اخلي دايما الورق الكبير لوحده والورق الصغير لوحده، وبنفرزه بالشكل ده وبنرصه بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا بنخلي الورقه زي ما انتم شايفين الورقه الخشنه هي اللي فوق والناعمه هي ديت اللي تكون لتحت بالشكل اللي احنا هنشوفه ده، وبنرص ورق العنب كله بنفس الطريقه. طبعا زي ما قلت لكم بفرز الجزء الصغير لوحده وبفرز الجزء الكبير لوحده، علشان اثناء الاستعمال وكده يكون سهل عليا في الحشو، وابقى عارفه طبعا مميزاه الكبير من الصغير. طبعا هنرص الكمية كلها، مش حبيت اطول عليكم الفيديو، بس هنرص الكمية كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي. وهوريكم ان انا هستخدم حاجتين اتنين لتخزين ورق العنب. تخزين ورق العنب طبعا يا جماعة من الحاجات السهلة جدا. في ناس كانت بتخزنه بطريقة مختلفة، بس صدقوني الطريقة دي افضل طريقة لتخزين ورق العنب. زي ما انتوا شايفين كده ده الشكل اللي قدامنا، ده الورق العنب الجزء الكبير وده الجزء الصغير. هنستخدم دلوقتي معانا اول حاجة الاسترتش راب. هستخدم، لو طبعا الاسترتش راب مش موجود هقول لكم هنستخدم ايه بداله. هنمسك كده الاسترتش راب وهنفرده على الترابيزه بالشكل، على الرخام بالشكل اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي، وابتدي احط عليه ورق العنب. هقطع الجزء من الاسترتش راب وابتدي احط عليه ورق العنب باي اتجاه تحبيه، مفيش مشكله. المهم من اليمين او من الشمال هنبتدي نلف ورق العنب، نضم الاسترتش راب عليه بالشكل اللي هنشوفه ده دلوقتي، ونخرج اي هواء من ورق العنب علشان نتفادى ان هو يتكسر او يبقى فيه اي حاجه. وبنشد عليه الاسترتش راب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي، وهنلفه من ناحيتين زي البونبونايه كده. وبكده دي طريقه الاسترتش راب. الطريقه دي بتقعد معاكي من السنه للسنه، عمرها ما بتأثر معانا في حاجه. وطبعا ورق العنب بيطلع بلونه وبيطلع شكله ممتاز. دلوقتي انا تاني حاجه هبتدي ان انا افرز فيها. لو الاسترتش راب مش موجود عندي هبتدي اجيب كيس التلاجة وافتحه نفس فتحه الاسترتش راب بالظبط، والف فيه ورق العنب. هوريكم دلوقتي انا فتحت الكيس زي ما انتم شايفين من ناحيتين كده، وهبتدي ان انا افرد عليه ورق العنب. عايزه اقول لكم ان ورق العنب يا جماعه من الحاجات اللي هي الحساسه جدا. لما كنا زمان بنسلقه، بس لما كان بيتسلق كان بيطلع الورق دايب ومهري. لكن دلوقتي طريقه التفريز دي افضل طريقه، انا شخصيا جربتها وحبيت انكم كلكم تستفادوا منها. زي ما انتم شايفين انا برضو لفيت بكيس التلاجة بالشكل اللي احنا شايفينه ده بنفس طريقه لفه الاسترتش راب، وعملناها زي البونبونايه كده. ممكن نربطها بقى، نلزقها بسولوتيب او باي لزق بسيط كده، علشان خاطر بس ان هي ما تفكش. والطريقه سهله وما بتاخدش وقت، وكمان ما بتاخدش مكان في الفريزر. في ناس كانت بتخزن ورق العنب زي ما هو كده، طبعا اخضر برضو بنفس الطريقه، بس من غير ما يتلف في الكيس البلاستيك او في الاسترتش راب، وده طبعا كان بيخلي ورق العنب يتكسر. لكن بالطريقه دي طبعا عمره ما هيتكسر، هيطلع معاكي سليم. يا دوبك ساعه الاستعمال هنفك الاسترتش راب ونحطه في حبه ميه سخنين كانه لسه اول، يعني لسه جديد خالص، اول استعمال ليه. طبعا سهل ومش متفرفت، الورق متماسك وماسك نفسه. دي كميه الورق العنب اللي كانت عندي في الفريزر، حبيت اوريها لكم بالشكل ده. وطبعا ده غير اللي انا عملتهم النهارده، دي كانت في الفريزر، حبيت اوريكم شكلها. طريقه سهله وبسيطه وهتغنينا عن اي طريقه تانية، ومش هتاخد وقت
وقت ولا مكان. وبس، يا رب طريقتي تعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والسبسكرايب للقناة. السلام عليكم.